السلام عليكم، مرحبا بكم. قناة أوريغانو للتوابل والأعشاب والأعشاب الطبية. اليوم جبنا لكم وصفة خاصة بطهي الدجاج، مختلف أنواع الدجاج، سواء كان دجاج محمر أو دجاج مقلي، دجاج في الكوشة، يعني تصلح مع جميع أنواع طهي الدجاج، وراح تجيكم شابة بزاف. نبداو بالمقادير. بسم الله. أولا مغرفة كبيرة تاع كركم، فلفل عكري، فلفل أحمر، هنا تاني مغرفة كبيرة، كزبرة مغرفة كبيرة أيضا، ثوم مرحي مغرفة كبيرة أيضا، فلفل حار، معدنوس مجفف، إكليل الجبل، وشوية ثوم. هادو هما المقادير، تمزجيهم مع بعض وتعطيك خلطة شابة بزاف، ريحتها هايلة، وتمام تعطيك même في النكهة في الطهي، تعطيك نكهة ولا أروع، حاجة شابة بزاف. نمزجوهم وبعد نرجع. بعد الخلطة تاعها في الخلاط، النتيجة راهي قدامك سيداتي. رائحة تاني شابة بزاف، راح تعطيك ذوق ولا أروع في الأكل. للطلب على هذه الخلطة أو خلطات توابل أخرى أو توابل تحتاجينها سيداتك، ما عليك إلى الاتصال بالرقم 07 92 66 05 51، أو زوري صفحتنا على الفيسبوك والإنستغرام، راح تلقايهم في الوصف، في صندوق الوصف. مرحبا بكم.